يلا حيهم. الله يبارك فيك. الله يبارك فيك. يبارك بعمرك. ان شاء الله مبروك يا عريس. يبارك بعمرك يا عم. اسمع وعيب البال ما قال من ثوب وجان تقبل دايما ورد اللوب غلتا من الخوان حيذور وياك ما يرتاح ضميرك بظلا هيا النجامة الله يريكم مبروك فرحكم إن شاء الله وكل الخير الله يبارك فيك وما عند لا تخص ديقن على الغرام تندم ومن عقب الندامة مذلة وما لم مجربه من عذاري بقصور وان كان ما هو غايت لك تخلى تيك مكتفي حر غلاوه ما تستفيد الا الاذى والمحلاوه هو كثير منهم زفاريف وفراوه ضاري عليها والخطف عاتلاوه السلام عليكم. هذا العريس هذا العريس مبروك يا حنوني ولو اني رايح ابوسك عند القرى بس هاي وحدي الله يبارك فيك وهاي الثاني يبارك فيك يا ابو سالم فوت هلا ابو سالم فوت قاعد الضيوف يا معزي تفضل قاعد الضيوف تفضل تفضل مبروك يا شيخ عود الله يبارك فيك حياك الله تفضل تفضل يا هلا ابو سالم الله يبارك فيك حياكم الله اي يا شاعر نقول لنا قصيده تفرح القلب هجينيه هجينيه اخوي والله والله قدها يلا حيهم النشامه هو البيض يهاجا ونهاجا جواصد تيجا شوفوني وبيضي هجنا جاي جوصي تجاه اليوم
يرحيهم النشاط عكبار يطلع عزامية. وين شاول أبوك يا ريديت يا كبار وديتي والبيع وريدي. وين شاول أبوك يا ريديت يا كبار وديتي والبيع وريدي. عسامر يا نشامة عسامر عسامر الله حيهم.